Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بخير أنتم وكل من تعزون. إذن مرحبا بكم في قناة الواح سيغما. Soyez la bienvenue dans notre chaîne الواح سيغما. Je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد فرح ومسرور لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن بدأنا في هذا الكتاب الذي هو Panorama en mathématiques deuxième année collégiale. إذن وصلنا إلى الصفحة. On a dans la page 78 l'exercice 4 dit recopier يعني نقولوا dans une feuille blanche la figure ci-dessous puis construire. إذن بغيت نقول بحال هاد سميتو تيبان لنا بأن هاد les deux droites sont perpendiculaires يعني متعامدين وكاين هاد لو بوين ال ام يعني إذن عندنا مجموعة 5 ديال النقاط. إذا نتوما تيقول لك السؤال الثاني construire les points B et N symétriques respectifs des points A symétrique ديال A بالنسبة ل LE ها LE هو هذا ثم السيمتريك ديال N أو ديال N سيمتريك ديال M بالنسبة ل LE بيكون في هذا الاتجاه. إذا نتوما بغيت نقولوا نورا سميتو الرسم ديالكم بحال هكا في الأول بغيت تكتب نتا l'exercice 4 dans la page 78 je recopie puis je construis. إذا بغيت نقول هذاك يعني لي دو دغوات كي سون بيربونديكولير وتحاول دير النقاط متباعدين عندنا ال ام اي ا اي او. اذا من بعد ذلك قال لك جو كونستروي بغيت تكتب جو كونستروي لي بوين بي اي ان سيمتريك ريسبكتيف دي بوين يعني انشئوا يعني النقاط بي اي ان هما لي سيمتريك ديال ريسبكتيف دي بوين ا عندها سيمتريك ديالها هو بي وإما عندما تسمع ريسبكتيف يعني على التوالي بي سيمتريك ديالها هو ا وان هو السيمتريك ديال ام بارابور على دغوات ال او. خاصنا نركزوا مزيان لا دغوات اللي بغينا نديرو حيت نستعملوا الاول دغوات ال او وفي الثاني غادي نستعملوا ال اي على دغوات ال اي. اذا ها كيفاش غادي ديروا سميتو بالنسبه للرسم غادي يكون عندكم على هذا الشكل. اذا بيكون عندكم الرسم على هذا الشكل. اذا تنقبتوا عندنا ها ال او هو هذا الضغوات ال او كيف تشوفوا. اذا هذه هي الضغوات ال او بغينا نديرو السيمتريك ديال ا هو هنا. اذا تناخذوا البيركار ديالنا الكومبا ديالنا وتنحطوها هنا مثلا في او وتنديروا النقطه هذه المسافه اللي كاينه بين ا و او وتندوروا تنديروا واحد لاخك ها هو لاخك الاولاني كيتيبان لكم. ثم بعد ذلك تناخذوا نقطه اخرى كيف ما كانت من المستقيم ال او وتنديوها حتى لعند ا وتنديروا واحد لاخك الثاني يجي البلاصه فين تيتلاقاو هذوك لي زارك اللي عندي الاقواس بجوج. هذيك هي النقطه السيمتريك ديال ا. اذا السيمتريك ديال ا بالنسبه لهاد لا دغوات ال او هي هي سميتو هي بي هي هاد النقطه. نفس الشيء بالنسبه لام بغينا نديرو السيمتريك ديال ام بارابور ال او تناخذوا من هاد النقطه ال تنديروا واحد المسافه بحال هكا تنديروها بالبيركار ديالنا ولا الكومبا ديالنا تندير واحد القوس ها هو تيبان لكم واحد القوس درنا هنا. ثم بعد ذلك تناخذوا نقطه اخرى كيف ما كانت من سميتو تنديروها مع ام وتنديروا الاخ الاخر الثاني البلاصه فين تيتلاقاو تعطينا النقطه ان اللي هي السيمتريك عن المقابل ولا المماثل ديال هذه النقطه ام بالنسبه لهاد الضغوات اللي هي ال او كيكتبنا ال او. ثم بعد ذلك تيطلبوا منا قال لك لو سيمتريك دو سيغمون ام ا. يعني قال لي درنا له هذا السؤال ا بغينا نديرو لي سيمتريك ديال لو سيغمون ام ا بارابور على ضوات ال اي. انت بغيت تكتب الجواب ديال لو سيمتريك دو سيغمون ام ا بارابور على ضوات ال اي اذا هو ام بريم ا بريم. ولكن كيفاش غادي نديرو ليه؟ غادي نديرو اولا لاحظوا ركزوا معنا يعني بيديروا لنا واحد يعني بيفاجئونا لانه قال لك السيمتريك ديال في الاول قال لك بالنسبه ل او هاد لا ضغط ال او المره الثانيه قال لك ال اي. اذا ما تمشيش انت ترسم مباشره السيمتريك ديال هذا دير ليه هو سميتو هو هاد النقاط هادو لا تعاود دير بالنسبه تتعاود ترسم سيمتريك تاع نقطه اخرى اللي هي غادي نكتبوها هنا هي هاد نديرها بشي لون اخر. اذا هذه كتبتها هنا السيمتريك ديال ا هنا مره اخرى السيمتريك ديال ا بالنسبه ل ال اي. هاد لا دغوات ال اي هي هاد النقطه هنا
اذا ها هي كتبناها ا بريم. اذا بالنسبه سميتو ال اس ا عندها السيمتريك ديالها هو ا بريم بالنسبه ل ال اي، كذلك ام عندها السيمتريك ديالها هو ام بريم، ها كتبتو هنا ام بريم بنفس الطريقه اللي تديروا بها يعني اسميو البركار ولا سميتو المثلث تديروا بس سميتو يكون متعامل مع هاد الادوات ال تقد يعني لو سيمتريك ديالها تعرفوا كيفاش تقادوها. ثم بعد ذلك تترسم يعني لو سيمتريك، قال لك هو عطينا لو سيمتريك ديال هاد القطعه هاد القطعه اللي هي ا ام، بغينا نديرو السيمتريك ديالها ونرسموه. اذا هذه نرسموه دونك باللون الازرق، هذا هو السيمتريك ديالها بتربطوا بين ا بريم و ام بريم. هذا هو السيمتريك ديال هاد القطعه اللي درنا حنا باللون برتقالي ولا لورانج، هذه السيمتريك ديالها هو ا بريم ام بريم بالنسبه لهاد لا سميتو لادغوات اللي هي ال اي. اذا نتوما تيطلبوا منا قال لك كذلك هنا في السؤال الثالث كاين لي سيمتريك دو لا دومي دغوات، يعني ما هو المماثل ديال نصف، يعني نصف المستقيم ام او. ام او غادي نشوفوا ام او فين هو ونديروا السيمتريك يعني نصف المستقيم ام او. اذا ها هو عندنا ها ام ها او. اذا بغينا ناخذوا المسطره ديالنا وتنديروا واحد الخط نديروا بلون اخر، هو الخط ديالنا هذا تنطلقوا من ام وتنمشيو عند او. اذا لا دومي دغوات يعني نصف المستقيم ولا لا دومي دغوات تمشي بحال هكا، هذه لا دومي دغوات ام او. اذا هذه لا دومي دغوات ام او. السيمتريك ديالها هو شنو هو السيمتريك ديال ام هو ان. اذا بغيت دير السيمتريك ديال ام هو ان وتنطلق هكا وتعطينا اون نوتر دومي دغوات يعني سميتو نصف مستقيم اخر ولا اون دومي دغوات اخرى اللي هي ان او بالنسبه ل او. اذا هكذا نكون اجبنا عن هذا التمرين. اتمنى تكونوا قد استفدتم. اذا ركزوا مزيان كيفاش جاوبنا على سميتو. اذا في المره الاولى قالوا لنا السيمتريك ديال ا بالنسبه لهذا المستقيم اللي هو ال او، وبالنسبه للمره الثانيه قال لك سميتو السيمتريك ديال ا بالنسبه لهذا الخط اللي هو ال اي. اذا تنديروا السيمتريك ديالو في هذا الاتجاه الاخر، وبعد ذلك تيقول لك السيمتريك تيعاودوا يرجعونا ال او، تيقول لك السيمتريك ديال لا دومي دغوات يعني المماثل ديال نصف المستقيم ام او اذا اللي هو ان او. وهكذا نكون اجبنا عن التمرين الرابع. اتمنى ان تكونوا قد استفدتم، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.